الله نهاركم يكون حلو مثل ما نهارنا حلو. اجوا اخواتي من ميشيغان على فلوريدا. Say hi. Hi. اجوا لنقضي كريسماس كثير حلو. بكره رايحين على ديزني نقضي هونيك. شفتوا بالفيديو قبل جبت ديزني على البيت. بكره رايحين على ديزني لنقضي نهار هونيك. اليوم حنحضر حالنا، حنشتري outfit لكريسماس، حيكون تحضير كثير مهضوم وحلو. انطرونا وشوفوا كيف حنقضي النهار. See you, let's go. Oh, showing the whole world. Join, join, join. Star Family. Star Family. Chris, are you excited for tomorrow? Of course. Shireen, are you excited for tomorrow? Yes. Are you excited for tomorrow? Of course. Are you excited for tomorrow? Yeah, of course. Are you excited for tomorrow? Yeah! Are you excited for tomorrow? Uh-oh. I'm so excited. هلا نحن بديزني سبرينغز. في وين ما كان هون stores ببيعوا اشياء لديزني، كل شيء، balls، تيشيرتات، collection هيك اللي بحب يعمل collections من ال globe، ال globes، من كل شيء ممكن يخطر على بالكم. مقضيين ثلاث ارباع الوقت عم نصور حالنا. مروان، شو بتقول للناس يعني؟ شو عم يعملوا كريستينا، شيرين، سنتياغو كلهم؟ تصوير. بس. جايين نتصور نحن. ما في شيء، لا اكل لا شرب ولا شيء. ولا شيء، جايين نتصور. طب غير اصلا جينا على اورلاندو نحن لنتصور بس. بالاول shopping، وبعدين shopping، وبعدين shopping وتصوير. هون بده يتصوروا، بيتصوروا هون. قد ايه انت مبسوطة انه انت بكره رايحة على ديزني؟ كثير كثير. شو حابة تعملي هونيك؟ جاي بدي اشوف ميكي ماوس وميني ماوس. جاي بدك تشوفي ميكي ميني؟ ايه. انت احلى ميكي، انت وميني، انت احلى ميني. جاي بدي اجيب العاب. العاب؟ ايه. هاي المضبوط اللي نجيبه. هاي المضبوط. شو بتتمني انت هالسنة، سنة على السنة الجديدة يصير؟ لانه هلا نحن عم نقلب على سنة جديدة، شو بتتمني؟ بتمنى كلنا نكون منيح. أيوة. وصحتنا منيحة. بدي يكون صحي، تقبريني، خليلي اياكي انت. Okay guys، بدنا نلاقي شيء لديزني. تعالوا هون فيه، وهاي نقيناها لوائل وهاي. تعالوا، شو رأيك بهاي؟ ايه بس انا ما عندي شابو، ولا عندي. حجيب لك شابو، يلا. رجعنا حبينا نغير ونجيب ل تعالوا مثل هاي. هاي ماما، حنرد هيدا ال band ونجيب لتاليا هيك، او بتعرفي هيك شي احلى. رجعنا جبنا لتاليا هاي مع هاي. The next day. Guys, are you ready? شو هالقى؟ Are you ready? شو هالقى؟ تعالي أنجوالي، are you ready? وهلا جينا لهون نطلع على ال train، يعني عنا من ال parking على ال shuttle، من ال shuttle على ال train، بعدين نوصل على ال Magic Kingdom. يلا guys، رايحين على ديزني. وصلنا في show. تقعدوا قدام تحضروا كل شيء. الشجرة رائعة، ما بخبركم قد إيه كبيرة. هاي ال outfit اللي شيرين جابتها. هاي سينتيا، كريستينا، تاليا بعد شوي حتغير ال outfit اللي اشتريناه امبارح. وائل say hi، hello، smile. وهيدا مروان. Hello from Disney. هلا guys، عاملين show هون. حاطين السيارة تاعتنا لتوصل، بيعطوا رقم لكل حدا. نحن number 10. وائل، are you ready? Ready? Go! Guys، كثير بطيئة بس انه مهضومة للأولاد. Hi وائل. Hi. وصلنا guys. Okay guys، نحن بعد شوي طالعين بهاي. تاليا، are you excited؟ ان شاء الله ما خاف. انا بخاف كثير من الارتفاع. Guys، محمسين نطير مع بعض؟ Let's go. 3, 2, 1, خلصنا. Go! وهولي ال characters، ليكوا شو مهضومين. ناطرين دورنا لهون، في صف كله صف. ال rabbit، ميكي ماوس، ميني، والدبدوب، وال tiger هيدا. كلهم كلهم، صح؟ جينا من هونيك، من هون هيك all over there، بتبرموا بتبرموا بتجوا هيك لهون. وهلا بعد لنا 2 minutes لنفوت او 5 minutes حسب قد ايه بساعة. خلينا نشوف اذا هيدي worth it لننطر 50 minutes ولا لا. فتحوا، يلا go inside. Wow. Unbelievable. The East Wind traded places with the West Wind. مبسوطة؟ Come, Tigger. Come bounce with me. شو حلو، عن جد رائعة guys. قد ايه حلوة، قد ايه حلوة. أوه. هلا بنعمل غيرها، بنعمل غيرها، I promise. وائل، انبسطت؟ قد ايه حلوة تاليا؟ قولي لهم قد ايه حلوة. ظهروا من هونيك، فوتوا على محل كله store كله هيك اشياء، so كثير cute. Yeah، عنا مثل هيدا هو ذاته بالبيت. Yeah، كثير مهضوم، كثير cute. تعالوا نشوف شو في هون، تعالوا. يا شو مهضوم. هلا جينا على ال cave. تاليا، مين جاي تشوفي؟ Mermaid؟ انا بقلنا اريل. هون نحن تحت ال cave مثل العادة نطرة 50 ل 60 دقيقة. ليكو guys هون شو حلو. مثل treasure لما كان. يا ليكو ال crab كيف عم يلعب، ليكو في أهضم. One eternity later. Finally وصلنا. I can't believe انه وصلنا. Mermaid. Wow. مش فيني انزل، انزل من هون. روح العب جوا. One day when the boss gets hungry. Guys، هيدا الشيء جبته لوائل، هيدا ميكي لوائل، اطيب شيء ممكن تاكلوه. Oh, thank you. هلا تالي عند والي عم ياكلوا. Yummy. طيب الكعكة. طيبة؟ وين بدنا نروح؟ يلا نروح على ال fireworks. Guys، على 8 ببلش ال fireworks، بدنا نلحق نروح. Let's go. هيدا الشيء كتير مهضوم هون. تعالي شو اشتريت؟ Mermaid. خلينا نشوف. Yes, wow wow, let me see. ليكو شو مهضومة، كيف بتضوي يا تالو؟ بس الضوء. Wow، وائل اجيني تعيتك. Wow guys، تأخرنا كتير لنجي على ال fireworks. العالم فوق بعضها، مش عارفة إذا رح نقدر نوصل لمحل قريب لل castle لنحضر الفرقاع. فخلينا نشوف. كل لعبة نطرنا فيها أكثر من 70 دقيقة، شي جنون العجقة لأنه موسم هلأ. انا اول مره بشع على اورلاندو، وعن جد لو بلا مروان ما كنا عملنا شيء، لانه هو اختار المنطقه. نحن كثير انبسطنا، يعني اول عن جد اول مره، خاصه انا شفت انا هلا شفت ال castle وقفت قدامه عم بتامل كل عمري بس اطلع فيه على الصور. هيدا اول مره بوقف قدام ال castle واتطلع فيه. انا عملتها بحياتي، انا عملتها بحياتي. انا كثير انبسطت كثير، بس قريب حسيت بس انبسطت. بردتي؟ لا لا، ما فيني اقول إيه، لا ما بردت، لا. بس متلجين ايديك. بس ما بردت. مروان، worth it تدفع كل هالمصاري على ديزني؟ Experience كثير حلوة. هي ثاني مرة بنجي على اورلاندو، هي ثاني مرة بنجي على ديزني. تعالوا، انبسطتي ماما؟ كثير كثير، لأنه نحن بنخاف كثير. وقولي انبسطت؟ قد ايه؟ قد ايه؟ أكيد. بالنسبة لإلي أنا لو جيت كذا مرة بديزني كثير بنبسط. المناظر، ال shows، كل شيء كثير حلو. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو، ما تنسوا تعملوا لنا Share. Like، subscribe.